السلام عليكم بنات، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الصحة وكامل العافية ان شاء الله. اليوم انا جيتكم بالكعك ديال المنطقة الشرقيه. غادي ندير انا كمية ان شاء الله مضاعفه، واللي بغات دير نفس، يعني اللي بغات ديرو غادي دير غير نص المقادير. المهم غنبدا لكم بالبيض. عندي هنايا 8 د البيضات، وعندي هاد الزلافه ديال السكر غادي نزيد عليها نص حيت غندير كمية كبيره، زلافه الزيت، وعندي هنايا مارغرينه دايبه والزهر، قرعه ديال الزهر. غنزيد هاد الشيء هذا عاد، يعني يقولوا قرعه ونص، قبيصه د الملحة وربعه د الخمارات. وبالنسبة للنوافع هنا راه عندي زلافه ديال الجلجلان مطحونه وزلافه ديال الجلجلان صاينه، والنوافع راه كاين 4 د المعالق صافي. والدقيق كيبقى حسب الخليط. وها نتوما معايا، حنا غادي نبداو بالبيض هو الاول ان شاء الله. راه زوين هذا، غزال تبارك الله، كيجي بنين. وهاد الطريقة هذه يعني زوينة بزاف الصراحة وبنين، واخا كيتعب شوية ماشي مشكل. المهم غادي نخدم البيض مع السنيده مع الزبدة مع الزيت تيولي كريمي ان شاء الله. البنات هانتوما راه رجع ليا هذاك البيض والسكر والزبده والزيت، يلا هما اللي درتهم. هانتوما رجع كريمي، ما تخليوش فارز ما بين الزيت ويبان لكم داكشي من الفوق، خص كلشي تضربوه مزيان. هانتوما كريمي. دابا غنزيد عليه الماء زهر. كما انا قلت لكم راه عندي كمية كبيرة، وانتم هاد المقادير غادي تقسموهم. هانتوما صافي. دابا غادي ندير هاد النوافع اللي قلت لكم، مقادير، قلت لكم زلافه ديال الجلجلان صاينه وزلافه مطحونه وربعه د المعالق ديال النوافع منوعين، فيهم حتى حبه حلاوة، يعني غير 4 صافي. دابا هانتوما غندير هادشي هذا وغادي نمشي مع الطحين صافي حتى يتجمع ليا. فين ما وصلنا غادي نوقف، وهانتوما معايا. دابا هانتوما غادي نبدا ندير في الطحين. حليه الخماره، هانتوما راه زوين بزاف. قسموا غير المقادير، يعني عود ما ديروا 8 غادي ديروا 4، عود ما ديروا 8 د البيضات غادي ديروا 8، عود ما ديروا 8 د البيضات غادي ديروا 4 د البيضات، وعود ما ديروا 4 د الخمارات غادي ديروا 2 خمارات. وبالنسبة للزهر غادي تعبروا كاس ونص ديال الزهر، والزيت حتى هو كاس ونص ونص زبدة. هاد المقادير راه كيجيو زوينين، وكاس ونص عاوتاني ديال السكر. المهم غير تقسموا غير داكشي اللي عندكم غادي تقسموه. انا عندي كمية وفيرة، يعني غادي يعطيني النيت هذا غادي يعطيني كمية مهمة ان شاء الله، وانتم معنا البنات. هذه هي العجينة ديالي بعد ما جمعتها. هانتوما قلت لكم راه عندي كونديده تبارك الله كبيرة الله يسخر فيها. هانتوما تبارك الله. دابا هنا المهم هنا معكم تشوفوني كي غندير له البنات. هانتوما كنحربلوه، هاني حربلته وغادي نشد هنا نفتح وغادي نمشي معاه كنشرطو بحال هكا هكا. شوف هكا موس. هانتوما هكا خليه هكا. هانتوما البنات هكا هكا. هانتوما انا غنعاود معاكم، كيجي غزال ومقرمش وواعر. اخرى انا كيعجبني الكعك رقيق، عليها راه كتشوفوا رقيق، احسنها في هذا الحجم هذا، باش ملي كيطيب كيجي في واحد المنظر واحد وكيجي زويون وهماوي. حنا هنا راه خلاص هذا كنديروا به المناسبات، ضروري كيكون عندنا في المناسبة يا عرس يا سبوع يا، المهم كيكون عندنا هذا الكعك هذا ضروري obligé. هانتوما وهانتوما معنا من الشكل النهائي غتكونوا معنا ان شاء الله. المهم راه كيجي غزال. هانتوما العجينة ما كتلصق ما والو. البنات ها نتوما بعد ما سالينا، ها حنا كندهنوه بالبيض وغادي نرشوا له الجلجلان صافي ونحشوه في الفران ان شاء الله. ودابا تشوفوا معنا الشكل النهائي. صافي هادشي اللي كنا دابا راه غيترش له الجلجلان من بعد البيض الجلجلان. ها نتوما كتشوفوا. المهم صدقوني راه كيجي واعر ومقرمش، واخا تحتفظوا به حتى واحد المدة طويلة. ديروا معاه غير السكر في داك السطل اللي غديروه فيه. هو كيبغي سطل فيلطاج، ما كيبغيش طاسه ولا بواطه يعني عادية، كيبغي الفيلطاج باش كيبقى في القرمشه ديالو. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكعك ديالنا. هانتوما شوفوا تبارك الله كي داير، غزال ومقرمش، شي حاجة زوينة بزاف. انا عجبني يا مشاهدين. هانتوما البنات وبالصحه والراحة، كنتمنىكم تدعموني في القناة. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكعك ديالنا. شوفوا تبارك الله كي داير غزال ما شاء الله، راه شي حاجة زوينة بزاف. هانتوما راه قد واحد درتو، المهم شي حاجة زوينة. شوفوا القرمشه كي دايرة، هانتوما غزال ما شاء الله، ما شهيتكم. المهم كنتمنىكم تدعموني في القناة ديالي وتفعلوا الجرس المهم وكنشكر كل اللي كيتبعني واللي كيساندني، كنشكركم كاملين. وهذا الكعك راه ما غاديش ندموا عليه، راه غزال تبارك الله ومقرمش، شي حاجة زوينة بزاف، شي حاجة تذوقوا فيه.